الكافيار هو ماسك خاص للشعر الضعيف والحساس والخفيف. الخصائص تبع الكافيار انه بتقوي هذا الشعر وبتعالجه وبتعطيه العناية للشعر. ماسك مية الذهب هو للشعر المتضرر اللي فيه كتير مواد chimiques، الجاف والمتقصف. هول الماسكين بيحلوا جميع المشاكل تبع الشعر، اذا كان اللي حكينا عنه الكافيار او المية الذهب، لانهم جامعين العناية لجميع انواع الشعر الموجودة بالمغرب. فهيدا هو الماسك اللي او القناع اللي نحن نزلناه اليوم على السوق. هذا المنتوج حيرافقه فريق مختص من عند الخبير احمد سليمان لجميع المدن بالمملكة المغربية لنعمل إحصائيات ونشرح عنها كل مشاكل عم تكون موجودة بالشعر ونطلع أكثر على الموضوع. بهذا البحث اللي حنعمله والإحصائيات اللي حنعملها حيكون فريقي بخدمتكم كاملين، وحنستفيد كمان من مسابقة عاملينها، كل مين بياخذ الماسك حيدخل بطنبلة وحنربح 5 أشخاص لإسطنبول.